لحظة شوي، لهيك هلا ايه؟ انو اللي علق؟ نتك ضعيف بجوز. وين نزلنا؟ هون. خلص هيك. خلص هيك. هذا معناه؟ على يبدو لا. شو مين الرابع؟ في team، team على الشمال. هلا بلش على الله لا يطلع. بوكسات بوكسات شنطو هيا. تعال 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 بسرعة بسرعة بسرعة، هي عندي. يلا يلا خربوا والله. قتلته قتلته. اي اخذ لي ال kill يا الله. قتلت واحد بوكسات انا. تعال ساعدني بسرعة، واحد يساعدني. كريم تعال تعال. تعالوا جوا تعالوا جوا. معك سلاح زيادة؟ معك سلاح زيادة؟ ارميه ارميه ارميه، افتح الشنطة وارميه بسرعة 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 كريم. خذ رصاص رصاص. تعال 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 معي، في واحد داوي في اللي قتلته. ايوه قدام على الزاوية كريم، على الزاوية على الزاوية. قتلته خلص. اختفوا. شو رقمها؟ 8. هذا مصر زين. ايه 200 حمزة. ايه معكار هذا. في حدا ضايل؟ عارف ثلاث أربعة. أنا انبلشت مع واحد. لا أحد. هذا انتو خليته يصير يلم لحاله، ليه بطل يلم لحاله؟ بركي صار بده برمجة. لا هذا قبل شوي والله. شو هذا؟ رصاص كلاشن انا. وانا برضه رصاص كلاشن بدي. بدي scope 6 او 8 اذا بتلاقوا. ثلاثة زيادة بعطيك. معي كار. أنا بقول خلينا نتحرك. ماشي حدد مكان. اوف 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 اوف. صبرك شوي، هي في اشياء مش ماخوذة لسه. طب يلا لأنه احنا برا ال zone، ال zone بيتحرك. يعني ماشي. جيش. خذ خليه معك. لا مش، لا بجيش على السلاح اللي معي. ماشي بتغير السلاح بصير معك. والله اصلا لا بستخدموش هذاك. هاي في جيب. يلا تعال، هاي سيارة خلينا نركبها. احمد جهز السيارة نركبها. نحن رايحين عكسي هيك. خليه معك. هذا لا، هذا اللي بس سيارة. Enemies ahead. اركب معك. وهذا كاتم القناص. كل كاتم بيختلف. كاتم قناص بيختلف عن كاتم هذا في 409. بس احنا 30 رصاصة، هسه صرنا نعمل هيك 40 رصاصة. يلا يلا على السيارة، على السيارة. القلاية مليان دم معي. هذا اشرب دم. اشرب دم. صوت جيران. عالج حالك مش اشرب. هي هي واحد لسه بمشي. لا حدا بالبيع. وين السيارة؟ نسيت وينها. يلا ال zone، ال zone ورانا. يلا ال zone اجى. السيارة هي، تعال. على الجيب، يلا على الجيب، تعالوا بسرعة بسرعة. نشرب كولا، نشرب كولا. ايه نزلت. غلط. يلا وين وين محمد اركبي. هات الصندوق. ما جبتوش الصندوق معها؟ تبعها جيبوه. مش معي صندوق، متت من اولها. هو الصندوق تبعك لازم إيه. جبناه. ندفنك هناك. الله يرحمني. لا في اللعبة. وعلى تعيش. الشجرة. هات على الشجرة تخافش. وين الصندوق تبعك؟ حلو، في المي وين نزل فينا. شطوري؟ يلا كملوا سباحة. راح زبطت. اجوز بتموت ايش؟ طب انا اخذت ال كاتب ليش ما- العلامة بتاعك يا عمر، ايه؟ غير المكان. واحد يضرب. حدد المكان نروح عليه. انا محدد على الخريطة ازرق لونه. روح. غير المكان. ليش؟ راحت لها. غير. يلا شوي. في طاقة على فكرة. يلا خلينا نروح هون على الخريطة، على الزرع. يلا الازرق. في طاقة. وين الطاخ؟ وين؟ شو سيف بعت لي بكتاب؟ كانوا بده يلعب معنا سيف. شو نجرب السلاح ولا شو؟ خلف الباب عشان فاضي يفتح كان. عشان يعرفوا انكم اجيتوا. يا شباب خذوا دم، خذوا كل شيء. خذت. scope اثنين حدا معه؟ لا كان معي 20000 scope. الله يغطى. فيش. scope اثنين حدا معه؟ خلص. لا لا لا. لا لا، في حدا عندك. بمش بمش bot bot، هذا bot. او انه واحد بغافلني بعمل حاله bot. يعني من الكمبيوتر هذا زي الروبوت يعني. بدك اعملك الفطرة. وينه؟ اعملك. فنان انت؟ يجيني زمان. هي البيوت اللي تحت. ايوه. ليه مش واحد؟ لا واحد بس بدي اشوف اذا معه scope اشي. معوش اشي. بال zone. يلا يلا روحوا روحوا. يلا. عن جد انا بلف وبلف. مشكلة معناش سكوبات. مع 11 معنا scope زيادة؟ لا والله. والله بعطيك scope. لا خليه زي معك انت، شو تعطيني سكوبات؟ scope اثنين بدي بس. للكار معي كار لانه لا افتح بلا scope ولا شيء. هي scope اثنين. خليه يلا جاي له. I got supplies. scope ركض عنه. لا لا مش scope. لا. لا. scope لا مش scope. والله الشنطات لازم اوزعها عليكم انا. شنطات دم خذوا. اخذت. صار معي 50 شنطة انا. يلا خلينا نتحرك. كمل مشوار يلا كريم. يلا. يلا. محطوط كلمة الصوت. ما تتغير المكان. بسرعة بتغير ال zone. ما جيتش صح؟ نزل الفيديو الجديد اليوم صح؟ نزل يوسف شي جديد؟ تاعت سيف. تاعت سيف. ما فتحتش انا، شو بفتح؟ خلص load. أول مرة يعني. تاي. ماما مين بتلعب؟ مش عارف. حمزة كيفك حمزة؟ تعال ارفع لك لوبا حمزة. مش حدا. فيش حدا. ايوه ايوه جاي عليك، هي تحت. بسرعة بسرعة شباب. جاي عند محمد طخوه. اثنين يمكن. عشمالي عشمالي عشمالي. ايوه ايوه. يمكن في غيره، يمكن في غيره. في واحد. يمكن في غيره، خليكم وراي. كريم استنى شوي كريم. هيا هيا عشمال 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 عشمال. ورا الشجرة. ها؟ في غيره. في في واحد قدامي. الو. لا انا تحت. بابا. نعم. يلا شوي باجي. لا مش بارد المطبخ. باي. يلا تعالوا تعالوا خلينا نطلع. في تحت ناس قربالكم ثلاث. في واحد قدامي بس مش عارف وين راح. يلا يلا اسرع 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 شوي. بدي معي توصيل. شو بدي درع؟ انا راح الدرع. ايش الدرع؟ بدي في درع جوا. مش نافع. طافي. ايش طافي؟ مش بعرف. اسمع احنا هنا خلينا نشرب كورة. هلا راح يطلعوا علينا من غير. دير بالكم كريم، دير بالك. عندك محطوط على المجلة. معيش. لا لا هاي. روح روح. هاي المنطقة هسه هيك كل واحد ياخذ له مكان هون. ها لا انبطح محمد. بدي كولا اشي عصير اشرب بالريقة. عند الصخرة الكبيرة، خلينا عند الصخرة الكبيرة. وتوزع برضه كل واحد يكون على جهة. شوي خلص حتى نفكد المنطقة هون قبل ما تشوف الدائرة بس بيي لسه بحكي. فوق على فكرة. ارجع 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 كريم ارجع. احمد ايوه ليف خليك هون. ولا ما لحقتش. الو خذ خذ مني، خذ مني كل شيء احمد، خذ الدم الدم، بدكم دم كثير هسه. ما شو وين انا؟ ما في وين. وين؟ ايوه اجوا. فاضي على الارض. 240. إذا في عندكم قنبلة حطوها وروحوا ابعدوا من هذا المكان. انزل انزل على البيوت، انزل على البيوت، هيك انتوا على الفاضي بتتحاصروا بزيادة، انزلوا على البيوت تحت بسرعة. احمد احمد اسمع، احمد احمد ارمي سموك. ايوه بدي اقول لك ارمي سموك محلكم بعدين انزلوا. انزلت. قصدي انك ترموا سموك اول، هاي بضربوا قنابل محل ما كنتوا. فوت على البيوت يلا، خذ خذ الدم هذا كريم، خذ الدم. خذ الدم هذا اشرب كولا. شربت. تمام. طلش احمد من شبابيك هيك انت مكشوف، هم كاشفينك انت مش كاشفهم. معهم قناص يعني. هسه بيطلعوا على الجهة الثانية. خليك بعيد عن الشباك وتطلع من طرف، ايوه هيك. كانوا لابس يعني حشيش. ما شفناهاش، انا ما شفتوش انا. انا لسه بدي اقول لكم حوالينا حوالينا اكيد لهم ضاربيننا. بس دير بالكم اي قنبلة بيرموها هون تنين بتروح فيها. على التلت الكبار. لا هاي صغرت الدار عندهم. هو الدار ما في صوت حدا بيركض ولا كريم هذا؟ مش عارف. تحركش تحركش تمشيش تتحركش. خليكم مخلصين. انبطح كريم احسن. غير فيه. احمد محتمل راح على الصخرة الكبيرة هاي. على المكان محل ما كنتو. اللي وراه بالضبط يعني. هي في حدا مات هناك، شفته احمد؟ طلع لي فوق، طلع لي فوق، بس بينش حالك كلياتك. اوه منيح الزوم اللي معي. هات 6. بس لو في كاتم معي. اخذت الكاتم اللي معي؟ لا بنحكي. انا معي كاتم بس ما بعرف انه كل مش منه. عشان ما يطلعش صوت يعني. اسمع احمد، صغرت الدائرة عندك، اسمع قيم قيم القناص، حط على السلاح، حط على السلاح. هيا شافك كريم ابعد. صادي صادي صادي. هيا هيا تروحش تروحش تروحش، ارجع ارجع. ايوه ايوه ارجع احمد ارجع. لا ولك ارجع، شايفك. طخ ارجع. لا مش شايفك، ارجع. صدت. لا ما طاس level 3 معه. ترش من اولها. شو انا عاجز انا كاتب. وين لسه في، خلينا نشوف لا هذول الاعداء هذول. ما خلصتش اللعبة صح؟ عاجز. ضايل 7 خلص. خلي اللعبة. هذا رقم 4 أمريكي. كيف هيك صرتوا انتم محلنا؟ لا احنا نشوفهم بس انتوا وين رحتوا؟ احنا نشوف اللي قتلونا، هذول الفريق اللي قتلنا. خلص ما ضلش حدا يا هلو. فكروا لسه في ناس هم. هسه انت بتحكي معهم بسمعهم؟ لو انه عند صندوق واقف بسمعني. صندوق. ما في معهم. لعيب هذا شكله. طبعا اللبس اللي لابسينه كله مصاري. انتوا طلعتوا ولا لساتكم جوا اللعبة؟ كلهم طلعوا. بفكر في حدا يضل فيها. هذه اصحابه طفوا اثنين، تصاوبوا. هم اللي رماهم. اصحاب، لا اصحابه الطم هذا على اليمين. ماتوا اصحابه. لك روح عند اصحابه، لك روح عند اصحابك، لك روح. لازم نروح عليك الدور. ماتوا. هو مش عارف من وين جايين الطاخ. في واحد تاني. لا الخمسة بس. صاحبه جاي ينكب ينكب ناس شمتهم بالجوز. خليه خليه خليه. بس اسمعهم. اسمعونا؟ جزء احنا نسمعهم. لازم يجي مستعجل هون، اكيد انه هون هذول ورا الصخرة هاي او ورا الجبل. هتفوت تفوت الصخرة. ما هي هاي كلها. خلص هون هاي ثلاث. هي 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 هي. غير واحد اثنين. هناك اسوي موت. ضايل واحد. ما خشيت في ال zone، سويت في ال zone خلاص. لازم سكرونا الجسم نحن الجسم.